دخلت اختي الكازيون باش نتقدى اللي خصني، وشفت les promos اللي كاينين، قلت ضروري نشاركهم مع الوريدات ديالي. فين ما تبان لك شي بلاكه صفراء عرفي راه الثمن فيه برومو. بحال هنا حاطين chauffe-eau ديال الغاز دايرين ليه 1300 درهم، ثمن زوين. air fryer دايرين ليها 469 درهم، والكبيرة ديالها دايرين لها 799 درهم. قرعه ديال الماء اترو وربع باهيه 3 دراهم وخمسين، وسيدي علي دايرين ليها 4 دراهم وخمسين. عمرني ما عرفت بلي راه هاد الفرماج ديال la sauce فيه نص ايترو، حتى شفتو هنا في كازيون. ديما كناخذ غير ديال الايترو. فرماج La Vache qui rit 24 حبه 35.95، وبيرلي 23.50. stock ديال الفرماج ديري ليه 54 درهم فاصلة 90، ثمن اللي هو زوين. راه اختي ما تاكلي في الفرماج مع الوليدات. وهنا حاولت نشارك معكم les promos اللي دايرين في مواد التنظيف. المهم اختي في كل produit كتلقاهم ناقصين اما 2 دراهم اما 3 دراهم. بحال هنايا في هذا ال produit الاخر اللي غنشارك معكم، قرعه كبيرة وقرعه صغيرة ديال لها.